شوف لك رفيج، شوف لك صاحب، شوف لك جماعة هاي تذكرك بالله. شوف لك واحد ما يعينك على المعصية، يعينك على الطاعة. يعني شنو يعينك على الطاعة؟ يعني شوف لك واحد من تريد ترتكب الذنب يقول لك لا اوقف، والله اذا سويت هاي القضية ما احكي وياك. طبعا شوف لك واحد يقعدك الصلاة الصبح، شوف لك واحد لا ما يودي لك story مال اغاني، لا يذكرك بالله، يمر عليك ياخذك للمجلس، ياخذك للزيارة، يذكرك بالله، يقول لك هاي رواية جديدة عثرت عليها البارحة قريتها اقراها، هاي مسالة، هاي كذا، شوف هذا الذكر سوي، هاي الايه اقراها، صلي صلاة الليل كذا. انت ابحث عن ارواح تصعد بيها. شوف لك مجموعة شوية مقاماتها اعلى منك حتى تضطر انت شنو؟ تصعد. اما انا مصاحب وينه وينه الما يصلي والروحه بالذنوب والروحه بالاخطاء، وانا اريد اصير مؤمن، وين اكو حكي؟ ما يصير. هي مو هاي الارواح شيء تاثر على شيء. انت لا ترافق لك ناس ما عندهم الله، وبعدين انت تقول والله انا فلان اثر علي، شو وداك عليه؟